السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم مع بعض عن حبوب للتخسيس جميلة جدا. انا قبل كده كلمتكم عن نوع معين من الحبوب للتخسيس، ودي كان وظيفته ان هو يمنع الجسم من امتصاص الدهون، يعني باخده في نص الاكل او بعده على طول. ده بيخلي الدهون اللي احنا كلناها او موجودة في الاكل تنزل على طول من جسمنا، الجسم ما يمتصهاش فبيطردها، فبكده الجسم مش بيحتفظ بأي دهون ولا بيخزنها في جسمنا. وده عن تجربة فعلا، بس بيكون مناسب لناس وفي ناس تانية ما ينفعش تستعمله، يعني ينفع ناس وما ينفعش ناس. فالنهاردة أنا جايبة لكم نوع تاني من الحبوب جميلة جدا، مفيهاش أي مشكلة خالص لأي حد. ودي بتبقى وظيفتها ان هي بتبقى احساس بالشبع، تخلي الواحد شبعان مش حاسس بجوع ولا حاجة. غير كده تاني حاجة كمان بتعمل على حرق الدهون، بس طبعا لازم ناخدها بطريقة معينة، يعني لها ما باخدهاش كده وخلاص وبعدين اكل. الحبوب دي ايه وظيفتها؟ اول حاجة ايه هي اصلا نوع الحبوب او اسمها ايه وايه وظيفتها واخدها ازاي، وهل هي تنفع لكل الناس، يعني اي حد ياخدها وما فيهاش ضرر لحد ولا فيها ضرر لحد او لها اثار جانبية ولا كده. اول حاجة الحبوب دي اسمها بايوكيت، ده مكتوب عليها انها مكمل غذائي، وهي عبارة عن نوعين من الاعشاب. اول حاجة مسحوق الياف القمح، يعني القمح طحنينه وده ما فيهوش اي مشكلة تماما وآمن. تاني حاجة اللي هو مسحوق الزنجبيل، والزنجبيل طبعا يعتبر اجمل واحسن واسرع حاجة لحرق الدهون، يعني مفيد وما فيهوش اي مشكلة ولا مواد صناعية ولا اي حاجة. وبعدين مكتوب كمان ان هو عليه فيه خمائر طبيعية، فكل ده ما فيهوش اي مشكلة لحد وما فيهوش ضرر لحد. فده بيعطي احساس بالشبع ومفيد كمان وبيعوض الجسم عن نقص الالياف اللي في الجسم. ومكتوب عليه ان هو مكمل غذائي، يعني حتى لو هو مش كمان للتخسيس مفيد ان هو بيكمل الجسم وبيمده بالنقص بتاع المواد الغذائية. ده باخده ازاي؟ باخده قبل الاكل بنص ساعة، وطبعا قبل الاكل بنص ساعة مش هقول ينفع ان هو اخد الحباية واروح اكل، لا لازم نص ساعة على الاقل عشان ينفع او يقوم بوظيفته كويس. باخد الحباية وده بياخده اما بنيجي ناخده بناخد حبايتين قبل كل وجبة، يعني 3 مرات في اليوم حبايتين قبل كل وجبة. وطبعا بشرب عليها كوبايتين مية او اكتر، وده بيخلي الحبوب، لاني لما باخد الحبوب وبشرب عليها المية كل ما بشرب مية عليها اكتر بتنفش في المعدة وبتدي احساس بالشبع، وبتعمل على عملية الحرق على حرق الدهون. فده بيخلي كده بيخلينا بنحس ان معدتنا ملانة ومش عايزين ناكل، فبنيجي ناكل طبعا بنحس ان معدتنا ملانة فبنقلل كمية الاكل، بنبقى مش محتاجين كمية اكل كتير. فده بيساعد على ان احنا ننزل في الوزن اسرع وامن كمان، ما فيهوش اي مشكله. ودي ما فيهوش اي ضرر لحد وملهوش اثار جانبيه، بالعكس مفيد وبيمد الجسم كمان بالطاقه. يعني اللي عنده ضغط ياخده، اللي عنده سكر ياخده، اللي عنده اي حاجه ربنا يعافينا يعني ويعافي كل مريض ياخد الحبوب دي، ما بتعملوش اي مشكله، لانها عباره بالمختصر كده عباره عن الياف طبيعيه واعشاب طبيعيه. فلازم طبعا اخده قبل الاكل بنص ساعه على الاقل، لكن قبل كده لا مش هيعمل اي حاجه ومش هيجيب نتيجه. اخده ازاي؟ اخده 3 مرات في اليوم، اخد حبايتين قبل كل وجبه. ويا ريت يا ريت يعني لو ان احنا استغنينا عن وجبه العشاء، يعني اخد حبايتين قبل وجبة الفطار وافطر عادي، وقبلها طبعا بنص ساعة، واخد حبايتين قبل وجبة الغدا برضو بنص ساعة، وفي العشاء اخد حبايتين بس ما تعشاش. يعني ممكن اخد الحبايتين دولت واخد مثلا كوباية زبادي خفيفة واعصر عليها نص ليمونة. ممكن اخد الحبايتين واشرب كوباية اعشاب، اي اعشاب بقى اشربها جنبها، قهوة خضرا شاي اخضر اي حاجة من دي. فدي بيكون اجمل واحسن وبيساعدنا ان احنا جسمنا او وزننا ينزل بسرعة، ونتيجته جميلة جدا جدا وهتتبسطوا منه. جربوه مش هتندموا. وبكده اتمنى ان انا اكون فدتكم،
وأكون سبب في مساعدتكم إنكم تخسوا في أمان من غير أي تعب ولا ضرر ولا إرهاق، ولا يبان على وشنا إن الخسسان، ولا ننهج ولا نتعب منه ولا حاجة. بالعكس هو مكمل غذائي، يعني بيعوضنا كمان عن الأملاح وعن الحاجة اللي بتنزل من جسمنا. وبكده انتهى الفيديو. وإن عجبكم الفيديو لايك للفيديو، اشتراك للقناة، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد ومفيد. وشكرا للمشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.